مباشر سيليكون فالي تجي معكم مراد. حبيت تربح فرصة باش تجي هنا لأمريكا في إطار معين للسفارة الأمريكية في الجزائر تمد لك هذه الفرصة باش تجي هنايا، سواء كنت شاب أو شابة جزائرية، يعني للرجال والنساء، وتكون محترف يعني تكون بروفيشنال، تكون تخدم ولا عندك كامباني، عندك ستارت اب في الجزائر ولا تخدم في كومباني. دونك الفرصة هذه تمدها لك السفارة الأمريكية في الجزائر باش تجي هنايا. قعدوا معايا باش تشوفوا الفيديو كيفاش، قعدوا معايا باش تعرفوا بلوس دو ديتاي. كان معكم مراد مباشر سيليكون فالي. سلام. حبيت نحكي لكم شويه على لو بروغرام اللي السفاره الامريكيه في الجزائر تمدوا للشباب الجزائري سواء الرجال والنساء باش يجيو يديروا اون اكسبيريونس هنا تاع 6 اسابيع ولا 6 سمانات 6 ويكس هنا في امريكا، يتلاقاو في واشنطن دي سي مع لي زونتربرونور امريكان وثاني دي كومباني امريكان كبار هنايا في امريكا. دونك هذا لو بروغرام اسمه بي اف بي. بي اف بي سا فو دير بروفيشنالز فيلوز بروغرام. بروفيشنال فيلوز بروغرام. بروفيشنال فيلوز بروغرام. دونك روحوا له في الويب سايت، راح ندير لكم الويب سايت، ندير لكم كيفاش تابلايو، تروحوا تشوفوا الفورم كيفاش. دونك ندير لكم كامل لي ديتاي. دونك هذا البروغرام هو متجه للناس اللي بروفيشنالز في الجزائر، يعني يخدموا ولا عندهم دي كومباني، وسورتو الناس لي زونتربرونور في الجزائر، لي زونتربرونور اللي عندهم دي كومباني في كامل الميادين، يجيو يتلاقاو هنايا مع لي زونتربرونور كيما هما هنا في امريكا في واشنطن دي سي بلو بريسيزامون، ويتلاقاو بهم يقصروا معاهم ايتترا ويديو دي زيدي. سي اكسشينج بروغرام. اكسشينج بروغرام يعني تمدوا نتوما الخبره تاعكم اللي كاينه في الجزائر وهما يمدوكم الخبره تاعهم هنا هنا في امريكا باش بوتيتر تسهلكم شويه تسهلكم شويه يعني الخدمه، سواء كنتوا في الجزائر ولا كيف تعرفوا ابري لي نوفيل تكنولوجي اللي موجودين هنايا وتقدروا تستعملوهم. بدات كنت تستعملوا دي تكنولوجي في الجزائر، تجيو هنايا ديروا شويه الابديت تلاقاو بهم في ظرف 6 سمانات. وثاني حاجه مليحه سيكو في اللاست ويك تسكنوا عند دي امريكان، سيتادير لي جون اللي يجيو هنايا يابلاويو ايتترا، يجيو يجوزوا يامات مع لي زونتربرونور، وفي لافان يجوزوها عند اون فامي امريكان، تعرفوا شويه الكالتشر تاع امريكا، يعني تشوفوا العقليه ببري، العائله، الاسره كيفاش هنا في امريكا، الثقافه الامريكيه كيف وهذا يمد واحد يعني تقارب بين الشعبين الامريكي والجزائري. بيان سور هذا البروغرام هذا تمدوا السفاره الامريكيه في الجزائر، يعني لازم تابلايو، وعلى بالكم كي تابلايو في دي بروغرام كيما هذو لازم لكم فريمون الوقت باش ديروا اون ابليكاسيون مليحه، باسكو يعني الكوميتي لي جوري اللي يشوف لي زابليكاسيون تاعكم لازم فريمون تقنعوهم باللي هذا البروغرام موجه ليكم. دونك واش درتوا دي بروجي، ريزومي تاعكم يكون واجد، واش هما لي زوبجيكتيف تاعكم، كيما حكينا في لي فيديو تاع تاك وومن، هذاك سبيسيال بور لي فام الجيريان اللي يجيو هنا في اطار تاع تاك وومن. هذا سي ان بروغرام اللي تمدوا السفاره الامريكيه، يعني تكوفري لكم كامل، تكوفري لكم كاع لي فري تاع لو فواياج هذا تاع 6 سمانات. جو بونس ثاني حبيت نحكي، يعني هذه لا شونس جات عندي باش نحكي شويه على الابليكيشنز هذو، خاطر كاين بزاف يعني لي بروغرام اللي كاينين في الامباساد تاع الامريكان، يعني اكسشينج بروغرامز اللي لي جون في الجزائر ما يسمعوش بهم، سواء لي زيتيديون مثلا فول برايت ولا دي بورس منح اللي تمدهم في السفاره الامريكيه الطلبه الجزائريين باش يجيو يقراو في امريكا هنايا، يعني سي دي بورس بريستيجيوز فريمون حاجه مليحه بزاف اللي الناس ما تسمعش بها. دونك الناس كي ما تسمعش بها ولا عندهم مشكله تاع الانجليزيه باش يجيو هنايا، هذو ديهم بيان سور الكوتا هذه تروح تديها بلاد واحده اخرى، يعني في عاود تديها الجزائر، تديها بلاد اخرى اللي باسكو لا دومون تاع الجزائريين ما كانش بزاف. دونك ماذا بينا الناس كي تسمعوا بدي زوبورتونيتي كيما هذو تابلايو وتشدوا الملفات تاعكم، اسيو باش ما ديروش كوبي كولي، فريمون تمدوا ليستوار تاعكم، لي زوبجيكتيف تاعكم اكزاكتومون كيما الفيديو اللي درناها حتى كون نروحوا شوفوها، باسكو مديت فما يعني سلمى بكوش مدت تيبس باش تكونوا سيليكسيوني تاعكم. مي بيان سور هذوك هما يعني الريكوايرمنتس اللي يكونوا في كامل دي بورس ولا كامل دي زوبورتونيتي اللي يجوكم من السفاره الامريكيه. لازم فريمون ديروا ريزومي شباب، لازم ديروا دي زوبجيكتيف شابين، لازم ديروا تحكيوا على روحكم، تمدوا لي زيكسبيريونس اللي درتوهم في حياتكم المهنيه او الاجتماعيه اللي تعاونكم يعني تعاونكم باش تعاون يعني تمد لكم بلوس دو بوين الكوميتي باش يقبلوا لكم الملفات تاعكم. دونك قعدوا توجور معايا باش نروحوا للويب سايت، نمد لكم ابري الفورم كيفاش وشنو هو الويب سايت ايتترا، ونتلاقاو سايت legacy
intl.org PFP for Professional Fellows Program. دونك هذا هو الويب سايت. كي توصلوا له هنايا بيان سور عندكم ها هي now accepting applications to learn more، يعني باش تعرفوا بلوس. دونك هذا هو الوقت اللي تكونوا فيه في امريكا من لو 12 اكتوبر حتى ل 23 نوفمبر pour les Algériens. Et bien sûr deadline تاع Egypt and Algeria حطوهم كيف le 22 février 2019. bien sûr من قبل كانت ليبيا ولبنان le 15 février، mais pour les Algériens c'est le 22 février 2019. يا جماعة وجدوا كامل الملفات تاعكم قبل 22 فبراير 2019، وبيان سور الملفات تبعث عن طريق هذا الويب سايت. كل شيء يكون هنا، يعني ديروا ابلاي هير وتبعثوا ان شاء الله الملفات تاعكم الطلبات تاعكم. شكون هو اللي لازم يبعث طلب لهذا البروغرام؟ بيان سور لا سيليكسيون تكون على حساب البروفايل تاعكم، دونك لي زونتربرونور والسوشيال انفنتورز ولا انوفيتورز سوري سوشيال انوفيتورز، يعني الناس اللي تخدم في السوشيال ميديا اللي عندها يوتيوب ولا انستغرام اللي فريمون انتريسون، ولي زونتربرونور. وثانيك سمول ميديوم بزنسز الاونرز ولا المانجرز. اونرز ولا مانجرز هما راهم داخلين هنايا يسورون ان شاء الله سيليكسيوني. كاين سيفل سوسايتي ان جي او، هما الناس اللي يديروا فالنتيرين في نون بروفيت اسوسيشنز ولا لا في الجزائر. هذوك ثاني سي دي بروفيل اللي يستعملوهم. بيان سور كاين بزاف اللي يخدموا في الايكونومي، اللي يخدموا في الفاينانس، واللي يخدموا كيف في التكنولوجي، في الاي تي، في اليونيفرسيتي. هذو كامل سي يسون ثانيك سي دي بروفيل اللي يسحقوهم في هذا لو بروغرام. وثانيك اللي يخدموا في يونيفرسيتي انكوبيتورز اكسلريتورز اللي عندهم ايدياز يدخلوا باش يعاونوا الناس بور ستارت ابس، هذو ثاني سي بيان. والناس اللي تخدم بيان سور في الغوفرنمون ولا لي مينيستير ثانيك سي دي جون اللي يسحقوهم في البروفايل هذا باش يديروا الاكسشينج بروغرام هذا بين لي دو باي ان شاء الله. دونك باش تكون اليجيبل كانديدا لي كانديدا باش يقبلوكم في هذا البروغرام لازم يكون لاج تاعكم بين 25 حتى 40 سنه، ولازم تكون سيتيزن يعني جزائري ومقيم في الجزائر. وثانيك تعرف تهضر انجليزيه. علاش؟ باسكو لازم تكومونيكي، لازم يفهموك ولازم تفهم الناس باش تتعلم. دونك الانجليزيه يا جماعه تري امبورطونت، لازم تهضر تكومونيكي في هذا لو بروغرام باسكو راح تلاقى بزاف ان شاء الله لي زونتربرونور اللي تهضر معاهم. وثاني كي تكون في الفاميلي هوستين هذيك تحكي مع لي فامي، تحكي مع الجزائر، تحكي مع الثقافه تاعنا اللي الحمد لله راهي ريش بزاف، راهي الله يبارك رانا ريش بزاف بالثقافه. الجزائر راهي معمره بالثقافه ولازم نبينوا للناس الثقافه تاعنا. باسكو يا جماعه كي تخرج من الجزائر واحد ما يعرفنا، ما على بالهمش سي لو بيي بلو غران في لافريك الله يبارك، بصح واحد ما على بالو جزائري. كي تحكي معاهم لا في امريكا تقول لهم الجيريا يخمم باللي انا نيجيريا، كي تقولوا الجزائر تقولوا نورث افريكا يقول لك تونيزيا، يقول لك موروكو، ما يعرفش الجزائر. عندنا 1600 كيلومتر تاع بحر يا جماعه. هذوما انتم راكم ان شاء الله تكونوا دي زامباسادور تاع الجزائر في اطار هذا البروغرام يا جماعه. حمروا لنا وجهنا، هذا واش نقول لكم. وان شاء الله تكونوا من المقبولين. لازم تكون ثاني خدام، تكون في البوست تاعك، ولازم يكون عندكم تري امبورطون 2 زون ديكسبيريونس في الخدمه. ماشي راك ايتيديون راك تخمم، ولا راك ايتيديون وراك تخمم باش دير عامين وتبدا تبريباري لهذا البروغرام، حاجه مليحه ثاني. مي لازم يا جماعه يكون عندكم 2 زون ديكسبيريونس ديجا، هذه هي. ولازم يكون عندك اوبن مايند، لازم يكون عندك ثقافه تاع التيم وورك ماشي ايزولي. لازم تدخل مع الناس اللي يجوا معاك باسكو حتكونوا جزائريين بزاف، تخدموا في دي بروجي دي ميني بروجي تما، ديروا لهم دي بريزونطاسيون. لازم تكونوا تعرفوا كيفاش تتفاهموا، ماشي تجيو هنايا تضاربوا ولا ما تفهموش مي بعضاكم. باسكو كاين بزاف دي سيتوياسيون كيما هادو يصراو يا جماعه. مدوا لنا يعني ليماج اللي لازم تاع الجزائريين ولا تاع الجزائر هنا في امريكا. نقول لكم بون كوراج وقعدوا معايا باش نكملوا لا فيديو من بعد. علي سلام. ان شاء الله نكونوا عاوناكم بلا فيديو هذه اللي درناها على اون اوبورتونيتي اللي جات من السفاره الامريكيه في الجزائر باش تعاون البروفيشنالز تاعنا في الجزائر اللي هي بي اف بي بروفيشنال فيلوز بروغرام. ان شاء الله يكونوا دي جون سيليكسيوني من الجزائر باش يجيو لهنا يشوفوا الخبرات الموجوده هنا في امريكا، وان شاء الله يريبليكيو ان شاء الله في الجزائر باش ان شاء الله نديفلوبيو البلد تاعنا اللي هي الجزائر. نقول لكم شكرا جزيلا، وقعدوا توجور شاركونا في اليوتيوب شانل تاعنا اللي هي مباشر سيليكون فالي. عندنا الانستغرام وتويتر، انا نستنى فيكم ثاني باش تشاركونا في الانستغرام وتويتر. نقول لكم بعثوا لنا توجور لي فيدباك تاعكم، لايكيو لي فيديوز ولا عجبوكم ولا سينون بعثوا لنا واش هو حوايج اللي يخصو باش نزيدوهم ان شاء الله في لي فيديو جايين ان شاء الله، خاطر حيكونوا دي فيديوهات اخرين ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله. قعدوا توجور معنا في مباشر سيليكون فالي، كان معكم مراد. سلام.